شكرا للزميل محمد سعدون الكواري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، مشاهدي قنوات بي ان سبورتس، نرحب بكم من ملعب المباراة، ملعب فيليبس. يحتضن المباراة بي اس في ايندهوفن ممثل الكرة الهولندية امام توتنهام هوتسبير، ممثل البريمير ليج، ممثل الانجليز في اطار دوري ابطال اوروبا لحساب المجموعة الثانية، مجموعة يتصدرها البارسا والانتر ب6 نقاط هجومية في ظل غياب ديري علي. بيرمان لوكس يسدد في منطقة سريعة، تلعب كرة عرضية ولكن دفاع. كرة من هذا الموسم في الشامبيونز ليج، كرة لصالح فريق ايندهوفن. حكم المباراة السيد زلاتكو يحتسب خطأ للمكسيكي لوسانو يذكرني باسبانيولي خوان لوسانو، اللاعب اللي تألق. إريكسن كريستيان ينقل الكرة السهلة عند رحاية تريبير يلعب كرة لوكاس مورا، ولكن موسى يلعب كرة الحارس 27 متر ان يصل الى مرمى. كرة قريبة جدا، قريب ايام فان دير فارت الهولندي. كرة راسية من جانب ديونغ لضربة مرمى. ديونغ امام المهاجم الهولندي، مهاجم الالعاب في الانجليز مع الماكبايز نيوكاسل. هذا هو المكسيكي لوسانو. كرة داخل منطقة جزاء توتنهام، واللوك ديونغ اختفى بالراس ولكن بعيدة. السبيرز توتنهام في الهجمة، هندريكس يتابع، تدخل من إيريك داير. بيرمان لوسانو جول المكسيكانو يسجل. كرة التقدم، كرة اختفى لوسانو ليخطف الانظار ويخطف الاسبقية لصالح فريق البي اس في ايندهوفن يسجل بلمسة المكسيكي، بلقطة المانين. ينقل الكرة باليسار عن خلينيو، كرة سهلة عند الحارس ايجولر. ينطلق بين ديفيس ترجع كرة من جانب لل1-0. بريبير راسية، التعادل هو عن طريق الكولومبي سانشيز، الكولومبي اوروبا المكسيكي. كرة تابعها لإكس المدافع السابق لأجاكس امستردام، ولكن المساعد يرفق سون عند الكرة، مر الكوري من الزاوية الصعبة، والحارس صوت في تصدي ممتاز من حارس مرمى فريق ايندهوفن. الآن الضغط متواصل من سبيرس من أجل التعادل. سبيرس يلعب من أجل التعادل في آخر لحظات الشوط الأول. كرة تنقيد إريكسن بينية، تريبير يلعب كرة عرضية، التعادل يعاد بالكفة لوكاس مورا. التعادل لسبيرس بلمسة البرازيليانو. توتنهام يعاد بالنتيجة. مساندة ممتازة من تريبير ظهير ايمن توتنهام، يماد لوكاس مورا الاكس المهاجم السابق لباريس سان جيرمان الفرنسي، يعاد الكفة لفريق توتنهام. هيريرو كرة في اليمين، دومفريز تغطية من بيم ديفيس. ينطلق الان فريق ايندهوفن، محاولة خطيرة بيريرو، والكرة في العارضة، كرة من الأورجواياني، خطير جدا الأورجواياني بالكرة. تريبير يكسب كرة، تعود لهندريكس، وفي هذه اللحظة صافرة اسلوفيني سلافكو تعلن انتهاء الشوط الأول. لقاء بي اس في ايندهوفن الهولندي أمام توتنهام هوتسبير الإنجليزي، شوط أول في ملعب فيليبس ينتهي بالتعادل 1-1. شكرا للزميل محمد سعدون الكواري. مشاهدينا الكرام، نجدد لكم التحية من جديد مع أحداث الشوط الثاني من لقاء بي اس في ايندهوفن الهولندي أمام توتنهام هوتسبير الإنجليزي. في الشوط الأول اكتمل بالتعادل 1-1. سجل ايندهوفن هدف الأسبقية عن طريق لوسانو، وعدل لتوتنهام البرازيلي لوكاس مورا. للتذكير أن أيضا ضربها الفترة الثانية بو روبسون عام 98. يرجع كرة إيريك داير، كرة بعيدة، تريبير كرة عند إريكسن، مر انطلاق ثاني لكن الحارس ممتاز، الحارس صوب كرة من إريكسن ترجع للاعب بين ديفيس. إريكسن ممتاز الدنماركي، إيريك داير، موسى ديمبلي، اسبر لوسانو. الفريق الهولندي في الهجوم من الرب، لوسانو والضغط من سن، محاولة الاختراق. هذا إريكسن الثاني انه لا صار يا ايندهوفن، انه هاري كين كروس كان بالمقاس
من المستر إريكسن إلى المستر جول هاري كين، وسبيرز تتقدم. سون كرة سونالدو بعيدة. لوسانو يا لوسانو خطأ يلعب دور البطل. انطلق سون بين الكرة بين إريكسن عند السون تغطية من دومفري. تريبيير ينقل الكرة بشكل مقاوس، والثالث يا هاري كين. الحارس شرنسوت هاري كين اختفى لولا تصدي حارس المرمى. هنا تكمن قيمة المهاجم اللي يحسن التعامل. وسط الميدان يتابع ديمبيلي والحكم يحتسب خطأ لفريق بيس في ايندهوفن. خطأ لايندهوفن. إصابة اللاعب يوريت هندريكس لاعب سابق لسبورتر. المخرج عطانا الفان جول. هل سنشاهد الجول؟ يخسر يوصل تقدم كوري مرر تمويه تبعد كرة من المدافع فيرجيفر. حاول تمويه هاري كين، كرة كان خلفه لاميلا ولكن تدخل سون مر الكورة في خطأ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.